الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، رئيس الحفل المؤقت، إخواني وأخواتي في الله، أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول الموضوع الصدق والكذب. إن الصدق والكذب موضوع في غاية الأهمية، لأن الصدق يهدي إلى الجنة والكذب يهدي إلى النار، فعلينا أن نعرف حقيقة كل، لأن الصدق يهدي إلى الجنة والكذب يهدي إلى النار، فعلينا أن نعرف حقيقة كل منها. فأقول الصدق هو مطابقة القول للواقع، وقد أمر الله المؤمنين بالتزام الصدق واجتناب الكذب، فقال تعالى: وقد أعد الله تعالى للصادقين أجرا عظيما وثوابا جزيلا، وأنه أخبر في القيامة ولا ينفع العبد إلا صدقه، كما قال تعالى: قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، أنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، وذلك الفوز العظيم. سورة الأنعام رقم سورة 5 والآية 19 و100. إخواني وأخواتي في الله، والكذب حرام وكبيرة من الكبائر، والكذب هو خلاف الصدق وعدم مطابقة القول لواقع، وقد أمر الله المؤمنين بالتزام الصدق واجتناب الكذب، فقال تعالى: ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. سورة الأنعام رقم سورة 6 والآية 21. فالحاصل أن الصدق أساس الإيمان والكذب أساس النفاق، فلا يجتمع كذب وإيمان إلا واحدهما يحارب الآخر، كما قال تعالى. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. فالحاصل أن الصدق أساس الإيمان والكذب أساس النفاق. مسلم في صحيح في كتاب البر والصلة باب قبح الكذب وحسن الصدق وفضله. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يوفقنا بالتزام الصدق واجتناب الكذب في الأقوال والأعمال والأحوال. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.